ريحتي شوية؟ ما ريحت والو بنتي، ما ريحت والو، مغبونه. شرف ربك. مغبونه بسكنه. معكم بن قدور بن خده، صاحب مؤسسة النقل الصحي الفتح اللي هي نشاتها في 2013. هذه المبادرة درناها للناس المعوزه، الناس المرضى والمعوزه مساكين اللي محتاجين. كاين اللي الله غالب ما عندهاش، مسكين ما عندهاش même pas بيتنقل للسبيطار، ولاو يعيطونا الحمد لله درنا الرقم تاعنا، ولاو يعيطونا يتصلوا بينا وحنا نروحوا عندهم للدار. باش نشاتها كما يقول لك بعد الازمات ولد الهمه. كان في 2010 كان مشكل تاع النقل الصحي، المرضى كان عندهم معاناة كبيرة في التنقل، يتنقلوا عبر طاكسيات، عبر les bus، عبر الاخر. جاتنا الفكرة هذه باه نديروا ننشئوا هذه المؤسسة، والحمد لله يا ربي كانت الفكرة الاولى بالطاكسي، ومن بعد كاي شاب طموح وسعنا الفكرة ودرناها عبر مؤسسة اللي هي مؤسسة النقل الصحي الفتح. المرضى كما تعرفوا مساكين ما عندهمش القوة باه يتكلموا على حقهم، ما عندهمش القوة باه يديروا، باه يوقفوا، باه يوصلوا للمسؤولين. جيت انايا كريت هذه الجمعية هذه الحمد لله اللي هي جمعية الوفاء لمرضى القصور الكلوي، اللي هي كما نروحوا ونعاودوا نولوا الدافع للحق المريض، توقف مع المريض في الاحتياجات تاعه. والحمد لله هذه الجمعية راهي ناجحة كما راكم تشوفوا. كاين اللي كبار السن مساكين في الاصل يخاف باه يروح للمستشفى مع هذه الحالات الوباء وتزايد الوباء، يقول لك نخاف لا نروح نفوت نجيب معايا هذه الحالة هذه، ولاو يتصلوا بينا ولا نحن نتنقلوا عندهم ونشوفوا الحالة تاعهم. كما نقولوا حنا نديروا لهم les soins. كاين اللي عنده كاين اللي عنده les escales في ظهره، كاين اللي عنده جروح كما النساء. عندي الاخت تاعي مختصة بالنساء كما les césariennes وكاع، هي دير لهم هذو les soins، دير لهم تعقيم، دير لهم الاخر. ورانا نوفقوا ما بين حالات تاع الاصابة تاع الوباء، ورانا نوفقوا ما بين حالات تاع نقل المرضى القصور الكلوي. كما اليوم عندنا واحد الحالة اتصلت بنا الصباح، راه عندها مسكينه بطر في الساق، عندها حاله كما نقولوا حاله diabète، حاله سكري، عندها بطر في الساق، والساق الزاوج الثاني راه مسكين، راه مسكينه ثاني راه تانفكت لها. ورانا ان شاء الله غادي نروحوا نديروا لها les soins كما العادة، نروحوا نديروا لها les soins، نديروا لها الضماد ونشوفوا واش يخصها. يخلف عليهم ويكثر خيرهم ويعطيهم صحتهم ان شاء الله. هم يجوا عندي يداووني بكراعي وياسوني بكراعي وانا مقطوعة من كراعي. هيا ما نجمش نمشى من حاجة من الكيلو، ما نجمش نمشى. بتكون الناس تعرف هذه المبادرة هذه اللي نديرها، نتنقل عند المريض نديروا له les soins ونديروا له الاخر الاجراءات تاع الفحص وكاع نديروها مجانية لوجه الله، اثر هذه جائحة كورونا، خاطر هذه الجائحة هذه مست كاع العالم، ولا الانسان يكون متضامن. ما نشوفوش غير من الجانب المادي، شوفوا ثاني من الجانب الانساني، من الجانب الاخلاقي، من جانب الله كما احنا مؤمنين، من جانب الله عز وجل. الله يجعلها ان شاء الله تكون في ميزان حسناتنا. وثاني كاين بعض ثاني نذكروهم، كاين بعض المحسنين من رجال الاعمال ثاني الحمد لله يا ربي واقفين معنا. اي حاجة نسحقوها، سواء عملية جراحية تكون مستعصيه ولا نتصلوا بهم وعمرهم ما بخلونا بها الحمد لله يا ربي.